فأنا عامل تحدي اليوم، بدي أتصل على توم من داخل هذا المحل. تخيلوا يا جماعة، راح نتصل على توم المتكلم الله يستر شو من رح جوا يصير. المحل، والله يستر شو راح يصير. المكان الذي تتواجدون فيه جميل جدا. هل يا يمكنني الله. أكل بعض الشيبس؟ اوف. يا الله. احذروا من مصاصة توم. شو أبي أبي؟ أنت يا أبي. بينادي على أبوه الكبير، معقول إله أبو كبير؟ إن لم تتركوني وشأني أبي سوف يهاجمكم. يا جماعة عمر هرب وخاف كثير من توم. ايش بدك؟ أبي وراكم. أبوك ورانا. يا الله، هيو توم يا جماعة، توم اهربوا اهربوا اهربوا. خلودة شو اللي جايبه معاك؟ مصاصة توم. مجنون انت؟ لا. الله، ايش رايكم نفتح مصاصة توم المتكلم؟ يا الله يا الله يا جماعة، لقيت جواتها اشي كثير مرعب. بهذا الفيديو المشوق رح نتصل على روزي بلاك بينك. طبعا امبارح حكينا معاها، حكت احكوا معي بالليل لانه ما بتفضى. ويلا يا جماعة خلونا نتصل عليها ولا نضيع وقت. انا متحمس نحكي معها يا ايمن. ولك امبارح عارف شو حكت لي؟ حكت لي انها جاية على الاردن بدها تقابلني. اوف. هسه هسه راح افرجيك اياها. يا الله بتقابلك؟ طيب هسه بتشوف. oh my God. الو، هلا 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 هلا، كيفك؟ سلمي سلمي على المتابعين، انا قاعد بصور فيديو يوتيوب. ايش قصتها هي؟ ايش اللي كتبت لنا اياه؟ ايش كتبت لنا؟ تجيكم البيت. مستحيل، لا روزي بدها تيجي علينا على البيت؟ مستحيل. يا الله قاعدة تغني. سي سي. شوفوا يا جماعة بسيط كم. يا الله، شفتي يا ماشا كسي ميسي قاعدة تتحرك؟ yes. تعالوا تعالوا، ولك كانت هون. oh my God. يا الله، هيا هيا تعال شوفي تعال شوفي تعال شوفي، هيا هيا ولك هيا. يا oh my God، كانت تتحرك، انا شفتها تتحرك. سامع الصوت؟ yes. صوت الدب. yes. صوت الدب الشرير. oh no. سمعتي صوت الدب؟ Yes, I hear the bear. فوز. ايش هذا؟ Oh no, this child being kidnapped from the alien. يا الله، شو في؟ شو مالك؟ مين خطفك؟ فضائي. تعال. يا ماشا كأنه في حدا قاعد يراقبنا الطيارة. Oh my God. يا الله. What do you want from me, bear? ماشا، لا أريد أن أسمع صوتك وإلا أذيت أيمن. Okay, okay. في أصوات غريبة يا جماعة، رحمة في صوت غريب. إن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله أن نلاقي ماشا ونلاقي الدب وناخذ الدرع. تمام يا جماعة؟ أيمن لازم اليوم نكشف عن وجه ماشا. اليوم يا جماعة لا بدنا نكشف عن وجه الدب. اليوم بدي أكشف عن وجه الدب. في شيء، في صوت حدا بيضحك غريب يا أيمن. يا جماعة أقسم بالله الموضوع مش عارف شو هو يا جماعة. في صوت والسيارة ثقيلة مش راضية تتحرك. أنا مش قادر أعرف من إيش الصوت هذا، والسيارة كثير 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 ثقيلة يا جماعة، مش قادرين نتحرك، مش قادرين نتحرك. بسم الله بسم الله. إيش الأصوات هاي يا رحمة؟ يا أيمن مش عارفة شو اللي قاعد يصير، أنا كثير خايفة. يا الله يا جماعة، شايفين اللي أنا شايفه؟ رحمة شايفة؟ شو هذا يا أيمن؟ فضائي. الفضائي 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 يا جماعة. الدب معاكم، الدب معاكم. أي دب؟ السيارة. أي الدب. يا الله، اعترف وين ماشا؟ إنها في صندوق السيارة. يا الله، ماشا بالصندوق فعلا يا جماعة، أنا كنت أسمع صوتها هون. والله هيها ماشا حبيبتي يا ماشا، الحمد لله إنك لقيناك. وجهك يا ماشا. اليوم راح نكشف عن وجهك انا وماشا. تعالي يا ماشا. طبعا اليوم يا جماعة طلبنا وجبات ماك من ال dark web، وجبة بسيط، وجبة سبونج بوب. يا الله ايش في بالوجبه؟ ايش هذا؟ Have a number. شو؟ It's have a number. في رقم. رقم 7. يا الله لما حطيت الرقم شوفوا ايش صار. يا الله سبونج بوب. سبونج بوب يا جماعة طلعوا. ها ها ها، لقد وقعتم في الفخ. فخ؟ ايمن حكيت لك انت ما بيجي من وراك الا المصايب. اي فخ؟ سبونج بوب انت مبين عليك cute ولطيف. نعم أنا لطيف، بس الصورة اللي حاطها على فكرة مرعبة. لا صورتي ليست مرعبة. شو رايك؟ أنا خايفة. Maybe it's evil. مش معقول شريرة رحمة؟ شو evil انت؟ فكينا منك. الدب قلتي عنه evil وهذا evil. طيب شو بدك تعمل يعني؟ أنا قادم إليكم. ايش بدك منا؟ أنا قادم إليكم. لا يا ايمن، شو يقابلنا؟ كيف تقابلنا؟ سوف تعرفوا بعد قليل. أنا قريب منكم، بعد قليل سوف أكون عندكم. How do you like that thing? بتصل هون كمان. لا ايش هذا الرقم الغريب؟ رقم غريب. هاتي هاتي يا رحمة. الو؟ أنا شفيق، انتبه من سبونج بوب وبسيط. شفيق؟ شفيق بحكي لي انتبهوا من سبونج بوب وسكر الخط. بدنا نفتح وجبة بسيط ونشوف ايش في جواتها. يا الله، شو شفت يا ايمن؟ مستحيل اللي انا شفته يا جماعة داخل وجبة بسيط. شو شفت يا ايمن؟ تعالوا شوفوا. طلعوا يا جماعة، طلعوا يا جماعة، كثير ثقيل. ايش هذا الصوت؟ ايش هذا الصوت؟ اليوم راح نتصل على انجيلا ونشوف اذا انجيلا راح تجيب امها كمان هون ولا لا. تخيلوا. Yes, evil. تقول هل جربتوا مشروب انجيلا وتوم؟ لا. تذوقتم مشروب أنجيلا وتوم؟ ليش تغير صوتها؟ ايمن حكيت لك. يا الله صوتها صار مرعب. إنه في الثلاجة. بالثلاجة. هيا ايمن. يا الله، هيو يا جماعة، هيو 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 هيو. طلعوا هسه راح اشتريه. تمام. يا الله مكتوب عليه تحذير، لا تشرب منها كثير. بسم الله. شربها كلها. شربها كلها. يا الله، لا يا ايمن. ليش؟ يا الله شربها كلها. ايمن. ايمن. ايش صار؟ امسكوا امسكوا الكاميرا، راح يوقع راح يوقع.